زول فلاكا ماس حسان تزوار نكوني غاد مسلايفا ساكي غاف لي ديسبارو لا ديسباريسيون فورس كلا نيت من الجزائر فيغ فلانا كوي دوفام فواطاس لاسوسياسيون كينوان فواطاس كويس نفرن يدوفام يثوثرثنو شاك دينا مس سميش أحمو كيني حسن فرحتين كي يقضي الشغل لاسوسياسيون كتير دوكلايا كي اس او اس ديسبارو اسمي بوين مصطفى وما كي حكا في الستوري كينو كيني دوني تيو يرغ الدهني وش هذا غلق ميليتون دي دروا دلهم يعني إيش من غيرك وحشي غيرك شو سكوا لي دروا دلهم سكوا وجي كارقنا كشوتن مي فريمون اسمي بوين مصطفى نو اسمي بوين دينا يحسي تبدل في لي دونيت تبدل في خامنا عقد دونيت كي ماشي حاجه في الليل باسكو كي ضمصوص بخامنا يجي دو مغارم بابا الى عمري 17 سنه لقيت دي 426 سنه نروح عند بوينت يعني بوينت كان كني بلا مشهور عند بلا ما يمكن يربو يغرى في الحق شكون الحق هذا الى قبل ما تديني ناناش داير سبوين هو كذا بروبليم تاع كي دوار هذا ما كي دوار روايقي خاطر كوني الخدمه يجي نخدم في دوك لا يجينا كوني نقارك باللي راه واقينا ما الا شو خدمنا وكنا 15 10 هذه حكايه لازم تفقد لي بيرو باللي هو يجي يخدمنا وكي بوينا كي يخدمن وكنا نروحوا في الحق ما انا باش حتى هو ذي الزوينه هذاك واش بغات يقول لنا لا الله سيدي ربينا مي وبعدين تعيد لي هذاك الشيء الى قتل الدستور ديالنا السوسمه ممكن تعيد في الدستور ديالنا السوسمه صافي ديتي وقف تيني بارو كوني ضرا مي با بلي ثبوت ديسبار تورا غيتقال كي الدستور ديالنا تفاق مبوش اي مثلا حسن شحال في زوار شحال هكا ديسبارو كلان في ثمون الجزائر صريض بنادم الا قرا ديش كيدبا في المدن كنا كي تهضر شكون ساعه كوني سيدو كنا ساعه 8000 لي دوسي 8000 للدوسي 8000 بزاف ديجا مالنا كي 8000 ثاني ديجا اسم 8000 بزاف دونك الخدمه يجينا كنا شنو نخدم نتفدى على تواشي لينا كي نتعاونات جوريديكمون لي ديمارش راه تفن شو راه خدمن امك راه خدم لي بلانت يوم راك تفن وكي الخدمه لا يا نو من بعد مي تغتف كان كل نيسيسير لا فامي واش ساكن سنه غتفكر ناكل شويه الا قان سوا لي فوتو سوا مك نكوني نخدم لي ديمارش اي ناسيونز اوني بور ديبوزي دي بلانت اي ناسيونز اوني كونتر لا ديسباريسيون فورسي الى الكا ديجا يدوفا مكان سوف رمدنا ولا شي زريد الهضور السياسيات دونك بنادم تلقيت انت طفره الا كوني الشغل الا سيدي كونكري اون اونطون بارلي هاد السلك كيجيب لي فقط فلان جهه فلانيه مي لو كونكوري ولاش باش باغي كيدير لو كونكوري دونك اقلاق مازال غنقدش اقلاق 2015 مازال غنقدش باش موا هذا انا ودار ثفرت ما موت الله يرحمه مش هاد 500 ندير البوفوار كي الا قد يهضر يدنا الا قد يفادي قيم يدنا غير طافله الا قال مسفامه في القضيه ياكي خاطر القضيه كاين حبسها فلاش الثورة شكل 4 تيواشولين تروحهم تقيم ديال زفل ليغ وسقامون يزرثم بمزان قسنطينيه هاف كنا وند سفرات نا كشو سيرمنا دي كوني قسنطينيه صارف راه مي بايس ديجا تيواشولينا كي اختارنا وكاني اسمي كوماسيتينيك دكران تيواشولينا كي دونيت كامل سنه تيواشولين المفقودين الجزائر عند سفدان زاد الزيك لا دواندياش اسمي لا رزاق برادينا فراك اسمي يقول لي قسمتيني سواء ناس لا سياسي بي دي اش دونك نكوني سي سامبول كي تبدا دينا بور لور مونطري كوني نحبس راه يا اخي كل 4 تبدا دينا باش لوبينيون بيبليك ناسيونال ديجا الشعب الجزائري لا قاضي يحسب بلي نكوني نسنو زرا راونا على ساعه وذا بور دوزيام فوا بور تروازيام بور ميليون فوا مي لا شو خدمنا وتسنى 15 اروح منشرة نسعى الدروا نسعى يزافو كان غادي الدنيا السن نسعى باش نهضر نيسن باش اخذ الجمع كي سيلونس توتال
سي لا تورتور مورال افي. ها الا وي كافي ونديف كان سام الزور ساكي في لو بوزيسيون وي يتدفن في زعفان بومزان. الله راك ديني غير الحمد لله باسكو الخدمه غير نخدم الزيك والله فريمون اون سوفري غطاس شاك فوا خدم لي راسومبلومون ساعتين غاشي سوسوفنا رقمنا فريمون الحضور يسمع معاك الصلوات تاعتي مغاري مساك تسرونت لكن انا شوف في الناس معليش الى ربي الحمد لله الخدمه غير نخدم يتخدم في دوك لنا سي لو طرافاي كون في افيك لا سوسيتي سي سورتو الغاشي نهضر نحضر لي كونفيرونس اين نخدم لي كونفيرونس سوا لنا باللي انا شو نبغى نكوني انت نقول راه في الحق ماشي تمغلين وين رزات ثورة تمغلين ناسي كوم دابيتيد ولا الشريف درنا حاجه الا البوفوار الا قد يروح حد يهضر يدنا الا ثنتشينا راه وين الا لقيت ثنتشينا راه نخدم هذا الكاشير ما موثنا موا غادي لنا ما موث المقاطع غادي ندلل كشتيني تخدموا في شرا ونافيان ذاني فرح فاسازكا في مقفا في العاليه فرح فاسطاسي ويش شتو في فينا باش فينا في سان كيسافو كشتيني اون طونك فان نغمس كان يد سبحان الله العظيم كان يد ناك دو ديسي افيك نيميرو دو كاري انسي سويت مي كو جو سافي حسين خدم لونكاتينو حساب بلي ذلك كذا كوش دنا راسك كان سوي كتف كان راسك كان يبان اكيد كنا نكاري نيميرو كشتيني روح تعوم روح على البحر تعوم ما تقليفت مي خدم كوم شي ميليتون دون لاسوسياسيون دونك جو كونيسي لا بروسيدور روح على العاليه وحدي بوا الكاميرا هنا كاين الكاميرا هنا ولا même dans le registre ça n'existe pas ici donc في غير dans le registre donc حسي غير ما فرنتنا je sais pas mais le registre n'existe pas ici donc خدمه كاين ان بتيت انكيت وحدي وفيها ما تفندم ودرت فينا راه يموتنا دونك مي بدا غاردينا العاليه لاندي كاري ذفير لامور بالعاليه والله العظيم ما تروح غير تصرو تنوالي من بعد انا نبدا من بعد يعني سبحان الله العظيم شويه يسكوان ابوندوني الحشيش يبغى واحد 50 سنتيمتر 70 سنتيمتر مش حسن ثغرينك الساكين يوجدوز الى اسوسياسيون كيف عند السرتيث ثغرين كيف مس حسن هاك ثغرين الا قعدت في كونسيديراسيون لا كيسيون دو لا ديسباريسيون فورسي سواء بور تو لي فيكتيم تقرر بلي الا قد بدل كان لي ديسباريسيون فورسي الا تو لي فيكتيم الا قد بدل يس الا لي فيكتيم اون سواف دو لا فيريتي اون سواف دو لا جوستيس الا العداله تخدم الخدمه